ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا وفي الآخرة. هناك تفريج الكربات والشدائد والمهمات والورطات، ونسأل الله العافية. هناك قضايا عسر المال، يسر على مديون، وهو رجل مديون لك، مدين ده يعني أخذ منك دين، ولكن أنت مبسوط، يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. كيف التيسير؟ إن كان مثلا ميسور لا تشدد عليه في الطلب ولو أخروا أيام، معلش لا تشدد. وإن كان ذو عسرة فناظرة إلى ميسرة، أخر له، مدد له. قال وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. إن كان ذو عسرة أي الذي دينته واستحقت الدين ذو عسرة ما معه، ولا تخانقوا ولا تضايقوا، فنظرة أي فالواجب نظرة إنظار تأخير إلى ميسرة. قالوا الأحسن وأن تصدقوا خير لكم، يعني تحط عنه من الدين بعضا أو نصفا أو ربعا. وأكمل الكمال إذا كان معسور عسر شديد قال دافع عنه، قل له خير سامحك الله. قال سبحانه، قال هذه الله يعطيك أجر صدقات كبيرة في الآخرة. وأن تصدقوا أي بالتجاوز عن المعسور كلا أو بعضا خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كنت تعلم فضل هذا الأمر لتسارعتم إليه. إذن هذا كما ورد، وهو التيسير على المعسر إما بالإنظار أو إعفاء إسقاط بعض الشيء عنه أو الكل إلى آخره. وهذا كما جاء في الحديث. وهو قال عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين، قال صلى الله عليه وسلم كان رجل ممن كان قبلكم، كان رجل يعمل بالتجارة، فجاءته ملائكة الموت أي حضر أجله، جاءت ملائكة لتقبض روحه، فقالوا له هل كنت تعمل من خير؟ قال ما أعلم. قالوا لا انظر أعملك. وإذا الإنسان لما بيصير في حالة الاحتضار وبيغيب هالغطات هي تشوف عمله كله دول يا إنسان. أيوة. فقال لهم كنت أعامل الناس فكنت أنظر الموسرة وأتجاوز عن المعسر، أي ينظر الميسور ما يشدد عليه بالطلب بعد يومين 3 جماعة كذا معلش ما في مانع، والمعسور يتجاوز عنه، يحط عنه 1% كذا بعض نص إلى آخره، يحط عنه يتجاوز عنه. شافه مضايق كثير يقول له خير الله يسامحك، خلاص تجاوز عنه. قال فقال الله تعالى للملائكة أنا أحق بأن أتجاوز عن عبدي، فتجاوز الله عنه فقبضته ملائكة الرحمة فدخل الجنة. إنه هذا عبدي عم يتجاوز عن عبادي، أنا أحق بذلك جل وعلا. يا إنسان هاي المعاملة مع الله، هذه عاملت عباد الله، فإن العباد عباد الله. ما تقول عباد الله من مولاهم؟ يعني الله مولاهم. من مالكهم؟ الله مالكهم. فإذا صنعت إحسانا مع عبد شكرك المولى، مولاه يشكرك. قال يعني قل له يعني مثل ما بتعامل عباد الله الله بيعاملك. خذها هي مقياس الميزان على طول. مثل ما أنت بتعامل عباد الله جل وعلا رب العباد بده يعاملك نفسه. فالعباد عباده هو المولى.